ضروري يكون عندك في الماريو اختي، ضروري هذا الموديل هذا يكون عندك. كيليق هكا الخريف ولا الربيع، كيجي زويون في اللبسه ديالو. هذا بالنسبة لهادو البنات راه اليدين ديالهم تيجيو واسعين باش لما تردوش ليهم البال. شوفوا لي هانتوما فيهم جوج تلوينات، كاين هذا اللوين هذا كي تتشوفوا هنا، وكاين le noir. دايرة لهم اختي ديال الثوب، ما عندي ما نقول فيها. الموديلات كتشوفوهم قدام عويناتكم هكا. غنبدي باغا panier تجي تاخذها. شوفوا غير 49 سنتيم، vraiment ثمن ما عمري ما شفتو انا. صباح الخير، صباح النور، صباح كل ما هو جميل اخواتي الزوينات. صراحة هاد الايام راها زوينة وايام مباركة زوينة نظرا للنجاحات اللي جالس كيحقق فيها يا اختي المنتخب المغربي، ومبروك عليه، الف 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 مبروك. يستحقوا صراحه، لكل مجد نصيب كي كنقولوا. وايام مباركة كي كتعرفوا، راه الاسراء والمعراج، اللي باغي يصوم هكا، ولكن c'est trop tard. كان الاسراء والمعراج اليوم البنات. فالاسراء والمعراج يعني كانت واحد الليلة مباركة اللي كي غنقولوا اللي كان فيها جبر بالخاطر ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، من بعد واحد العام ديال الحزن اللي توفات فيه امنا خديجه، توفى فيه العم ديالو. يعني كان واحد العام اللي قاصح بزاف على الرسول عليه الصلاة والسلام. فجات الاسراء والمعراج اللي يعني جبرات بالخاطر ديالو. فكنقول لكم يعني ايام مباركة على الجميع. كي كتشوفوني اليوم البنات، راني جايباكم اختي الليدل باش نشارك معكم l'arrivage ديال اليوم من بعد واحد الطول ديال الغياب، يعني تقريبا اسبوع. يعني دخل هذا العام وقلت لكم انا راه غنكون مجده، ولكن بديت بالكسل. المهم البنات، غنبداو الفيديو ديالنا كيف العادة بالصلاة والسلام على اشرف المرسلين، سيدنا وسيد الخلق اجمعين، سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وبالنسبة l'arrivage ديال اليوم البنات، كي قلت لكم واحد l'arrivage زوين ومطرطق ومتنوع، يعني حاطين فيه بزاف الحويجات، حاطين فيه الملابس ديال النساء والرجال، حاطين فيه كذلك الفراشات الا بغيتي تبدلي الناموسيه ديالك، وحاطين فيه كل ما كيتعلق بال salle de bain. غنبدا معاكم البنات بهذا الترانش هذا اللي ضروري يكون عندك في الماريو اختي، ضروري هذا الموديل هذا يكون عندك. كيليق هكا الخريف ولا الربيع، كيجي زويون في اللبسه ديالو، حتى المحتجبات كيجيهم زويون. بالنسبة للثوب ديالو ما غليظش بزاف، ولكن هذا هو الموديل ديالو هذا البنات. كي كنقول لكم ليدل بلوس ضروري تكون عندكم، ناقصين فيه حتى ل 25% بليدل بلوس، في عوض 20 اورو كيدوز ب 15 اورو، والا ما عندكش l'application كيدوز ب 17 اورو. فيه جوج ديال اللوينات، كاين هذا اللون هذا البيج هذا، وكاين le noir ديالو. vraiment كي قلت لكم ضروري يكون عندك في الماريو ديالك. كذلك حاطين هاد الكيطمات هادو اللي تيجيو زوينين، سريولات هكا molletonné، الثوب ديال الكيطمات كي كتشوفوا كيجيو مجموعين من التحت، كيكونوا سخيخنين هكا للدار. دايرين لهم 7 اورو 95. فيهم هاد ال rose، فيهم هاد الخضيضر هذا، وفيهم le noir. حاطين حتى هاد السريولات هادو ديال الجين، كيجيو slim للاسف، كيجيو هكا مزيرين، دايرين لهم 10 اورو. كاين ال noir وكاين الابيض. وحاطين هاد الكولونات هادو 2 اورو و69 سنتيم، كيجيو يعني كيكون كيتيريو الثوب تيبين. التريكوات اختي ديال الصوف، راه العام اللي فات وهذا العام يعني الصوف راه داير حاله، كلشي ولا كيرجع ليه وكلشي ولا كيلبسو. جايبين هاد التريكوات، عفوا، هاد التريكوات هادو الصوفه ديالهم غليظه، فيهم ال noir وفيهم الباج وفيهم هاد ال rouge brique هذا. بالنسبة لهادو البنات راه اليدين ديالهم تيجيو واسعين باش لما تردوش ليهم البال. شوفوا اليديدات ما كيجيوش مجموعين مقيبطين، كيجيو واسعين large. هادو دايرين ليهم 10 ديال الاورو. كذلك حاطين ملابس الداخليه، حاطين هاد الكينات هادو دايرين لهم 5 اورو، حاطين هاد المايوات هادو اللي كيجمعوا الارداف وتيجمعوا كلشي، دايرين لهم 7 اورو. Cuir، السريولات ديال ال cuir ديال la marque اسمارا. هادشي اللي كتشوفوه هنا راه كله ديال الماركة اسمارا، ماركة زوينه، صبني وردي الصراحة الله، عفوا. السريولات ديال ال cuir كي كتشوفوا هنا دايرين لهم واحد كتاخذيه ب 8 اورو، الثاني كيدوز غير ب 4 اورو، كي كتشوفوا ناقص 50% في الثاني. كاين هاد ال noir وكاين هاد الخضيضر هذا اولا هاد ال kaki. حاطين هاد البوديات حتى هما زويونين ديال القطن، ندير لهم 5 ديال الاورو. كاين الخضر، كاين ال rouge brique، وكاين فيهم الابيض. كذلك البنات حاطين هاد البانطوفات هادو اللي كتشوفوا هنايا، يعني فيهم هانتوما فيهم جوج تلوينات، كاين هاد اللوين هذا كي تشوفوا هنا، وكاين le noir، دايرين لهم 15 اورو. وحاطين واحد la quantité كبيره، شوفوا شحال حاطين فيهم هنايا، vraiment زوينين. Les pulls camionneur هادو ديال الرجال حتى هما ديال الصوف، تيجيو زوينين، وكتجي فيهم هاد السنيسله هكا في ال col، فيهم هاد الخضيضر هذا وفيهم هاد اللوين هذا كي تشوفوا هنا. voilà. حتى هما دايرين لهم 15 اورو. حتى هذا زويون، هادو دايرين ليهم 12 اورو. وحاطين الجينات للرجال، هاد الجينات زويونين البنات، ناقصين فيهم 16% ب l'application، يعني في عوض 12 اورو كيبقاو غير ب 10 اورو. اللي عجبني فيهم ما كيجيوش مزيرين، يعني انا كنكره الرجال اللي كيلبسوا الحويجات اللي كيكونوا ضيقين عليهم، ما تيجيوش زوينين، راه كيجيو عايبين وحشومه. المهم هاد السريولات هادو راهم تيجيو large، فيهم الجين الزرق المفتوح والجين المغلوق كي كتشوفوا هنا. شوفوا البانطوفات شحال حاطين فيهم البنات، يعني حاطين فيهم واحد la quantité اللي هي كبيره. اللي بغاتهم تجي تاخذهم من حد باقي les pointures ولا باقي القياسات. وجايبين هاد التريكوات هادو واللي كيجيو هكا، يعني هكا اليدين manches longues. هادو البنات راهم جوج كي تتشوفوا هنا، un lot فيه جوج كيبقى ب5 اورو في عوض 6 اورو. الثوب ما عندي ما نقول فيه، يعني الثوب زويون بزاف. كاين هذا اللي فيه الخضر وكاين هادو اللي فيهم الابيض وال noir، هذا كاملين خضرين. oui، الثمن ديالهم مناسب البنات، وهكا تيلبسوهم الرجال تحت الملابس. حاطين هاد les vestes هادو حتى هما sans manches اللي كيجيو على هاد الشكل هذا، داير لهم 10 اورو في عوض 13 اورو. vraiment حتى هادو زويونين وتيجي الوقت ديالهم، خصوصا دابا جاي هاد الوقت ديال هكا الربيع وهذا، فراه ضروري كيتحتاجوا حتى في الصيف. كاين اللي كيلبسهم في الصيف من تيتحرك شوية الريح في العشيه. كي قلت لكم بان هاد l'arrivage راه متنوع، فراه متنوع و arrivage زوين وضروري تجي تشوفوه. حاطين المخيدات البنات، المخاد هادو ندير لهم 3.99 كي كتشوفوا هنا. هادو راه كيجيو carré، فيهم 60 على 60 ولا 35، خنتاكد البنات. voilà، فيهم 60 على 60، يعني زويونين. يعني هكا كي كنقول لكم، المخاد راه كتفوت واحد الفترة خصك ضروري تبدليهم، لان اكبر حاجة اللي كتجمع les bactéries اللي كتادينا هما هادو. كتخرجي على الشعر ديالك، كتخرجي على الفروه ديال الشعر ديالك وبزاف د الحويجات. فالمخدات حاولوا هكا، حتى الا ما بغيتوش تشريوهم غاليين شريوهم رخاص، غير هما مرة مرة بدلوهم وصافي. الفراشات اختي، الفراشات حاطينهم بالاثمنه مناسبة وال qualité ديال الثوب ما عندي ما نقول فيها. الموديلات كتشوفوهم قدام عويناتكم هكا. غنبدا معكم بهادو البنات، هادو كيجيو جوج المخاد فيهم 65 على 65، وكيجي هاد ال hausse-couette هذا هو اللي كنخشيو فيه الكويطه البنات وكنغطيو به، كيجي فيه 2 متر و60 على 2 متر و40، دايرين لهم 12 اورو. كاين هاد الموديل هذا، كاين هاد الموديل هذا، يعني حتى اللوينات زويونين. هذا وكاين هذا، شوفوا هذا اللوين هذا شوية مغلوق كي تشوفوا هنا. هادو البنات راهم satin microfibre، يعني كيجيو سخيخنين. وكاين هذا ديال un lit une place هكا ديال الوليدات، المخدة فيها 65 على 65، وهذاك الغشا ديال ال couette فيه متر و40 على 2 متر، دايرين ليه 7 اورو. وكاين هذا، بالنسبة لهذا داير ليه 10 اورو، كتجي فيه المخدة فيها 65 على 65، وكيجي الغشا ديال ال couette فيه 2 متر و40 على 2 متر و20. مادام حطوا هادو فراهم اكيد كيحطوا حتى الغلافات ديال الناموسيات. هاد الموديل هذا اللي كتلقاوه partout، فين ما مشيتو كتلقاوه، وانا ننصحكم غير خذوه لانه زويون. تيكون تيتيري كيتجبد كي تتشوفوا هنا، عليها القياسات تيعطيوه ديال جوج ديال les dimensions ديال les lits. كاين هذا ديال lit une place 90 على 2 مترو او لا مترو على 2 مترو، داير ليه 5 اورو. كاين هذا اللي تيليق الناموسيه هكا اللي فيها مترو 40 على 2 مترو او مترو 60 على 2 مترو، ندير ليه 7 اورو، حيت قلت لكم كيتيري، تيكون الثوب تيتيرو. وحاطين الوانات كي كتشوفوا هنا، الوان ترابيه كي غنقولوا. وكاين هذا ديال le lit اللي تيكون كبير، soit مترو 80 على 2 مترو او لا 2 مترو على 2 مترو، داير ليه 8 اورو، حتى هو فيه اللوينات. Les plaids هادو البنات اللي ولاو يعني متوفرين، يعني اكسيون شبعات البشر فيهم، vraiment شبعاتنا، لانه جابت يعني دائما كتجيب الغالي الرخيص، يعني كتجيب جميع les dimensions، جميع les qualités، كلشي كتجيبو. هادو دايرين ليهم 7 اورو، فيهم مترو 50 على 2 مترو. les paniers البنات، اللي باغا panier تجي تاخذها، شوفوا غير 49 سنتيم، vraiment ثمن ما عمري ما شفتو انا، 49 سنتيم اختي، فيها 37 يترو. lanterne LED هذا اختي اللي باغا دير décoration ديال سيدنا رمضان ان شاء الله بحول الله، الله يجيبنا، الله يوصلنا ليه على خير يا ربي، ونصوموه ان شاء الله بالتمام والكمال يا ربي. بالنسبة لهذه داير ليها 14 ديال الاورو، vraiment زوينة ديال ال métal. وحاطين كذلك البنات هاد lampe LED هادي اللي كتكون عندها هنايا واحد ال pince هكا كتلصق بحال هكا، هاد البليصه هادي في البيروات كتلصق، vraiment حتى هادي زويونه، دير ليها 6 اورو. اللي باغا البولات ديال الفيليبس فراهم جايبين. كاين هذا ديال 4 اورو في عوض 5 اورو. كاين هذا الموديل هذا 3 مدير لهم 5 اورو، وكاين هذا الموديل هذا 4 داير لهم 5 اورو. Voilà ماركة ديال Philips، plafonnier البنات، plafonnier LED على هاد. Voilà هادي هذيك الدايرة راها شفتوها، هادي داير ليها 15 اورو في عوض 20 اورو ب l'application Lidl Plus ناقص 25%. وكاين هاد الموديلات هادو الطوال وهادو داير لهم 10 اورو. وكاين هاد réglette هادي اللي كتجي هكا تحت les meubles البنات، ندير ليها 10 اورو. بالنسبة لهذه كتقدروا ديروها في ال dressing، تقدروا ديروها في ال débarras، حتى تقدروا ديروها حتى تحت الموبلات هكا ديال الكوزينه، يعني الا كانت عندكم الاضاءة قليله، اولا تقدروا ديروها حتى في الدوشات هكا الا عندكم des meubles. المهم تطليق لكلشي فين ما لصقتيها تتلصق، والثمن ديالها 10 اورو. جايبين هاد lampadaire هاد ال LED هادي angle هكا اللي كتحط في ال coin. شوفوا كي كتجي، راه كتجي غير طويلة على هاد الشكل هذا، اي coin عندك حطيها فيه. ندير ليها 20 اورو، كتجي بال télécommande ديالها. يعني بالنسبة لهذه راه الطول ديالها كامل هو متر و40 على 22 سنتيم، يعني العرض ديالها من هنا. كي قلت لكم راه كتجي غير واقفة بحال ال poteau ديال الضو، هذاك الموديل هذاك الشكل، mais تتجي زوينة البنات، vraiment تتجي زوينه. شنو اخر نشارك معكم؟ هاد ال ruban LED هذه اللي فيها 10 مترو، 10 مترو كتبقى ب 10 اورو، وكاينه هذه 5 مترو، كاين الاختلاف ما بيناتهم. هذه 5 مترو كتبقى ب 15 اورو، ما عرفتش شنو هو الاختلاف. المهم هذه كبر من هذه، ومع ذلك هذه غلى من هذه. المهم كاين هاد les ampoules هادو، كاين هادو وكاين هادو ديال التريات، مداير ليهم 2 الاورو 69، un lot فيه 6. وحاطين هاد البولات هادو حتى هما 2 الاورو 69 كي تتشوفوا هنايا. شنو اخر حاطين؟ هادو البنات، هاد les organiseurs هادو ديال les câbles. هادو هانتوما هادو اللي عندك هكا تكون عندك مبرونشيه الموديم، مبرونشيه décodeur، المهم تتكون مبرونشيه بزاف ديال البريزات. فهنا كتجمعي البريزات كاملين وكيبقاو هكا مجموعين، يعني مغطيين، لا عيب لا حتى شي حاجه. كاين هاد الابيض وكاين ال noir، داير لهم 5 اورو. وحاطين هاد الطاجيره هادي اولا هاد الطبيله هادي اللي تقدروا تحطوها هكا في الكوزينة اولا في les coins اولا، المهم 7 اورو. هادي راها métal، كلهم لون واحد اللي هو ال noir. هاد الكادر هذا ديال les photos familiales 5 اورو 89. حاطين هاد ال veilleuse هذا à LED ديال الوليدات الصغار، في عوض 6 اورو كيبقى ب 4 اورو و 49 سنتيم. جايبين كذلك هاد ال bain coffre هذا زويون، هذا راه تيكون في اكسيون متوفر اختي. المهم حاطينه هنايا، هذا راه تيهز حتى 90 كيلو، يعني تيقدو جلسوا عليه الوليدات و même temps تيقدو هادو يليقوا اللعاب اختي les jouets، اولا هكا الا ما كانش عندك فين ديري les couvertures اولا الكويطات اولا les hausses-couettes، هكا تديري حدا هكا في الراس ديال الناموسيه ديالك وكتحطي فيه هاد المسائل. حاطين جوج ديال الماركات، كاين هذا تيدي وكاين هذا cuir. بالنسبة لي انا نفضل ناخذ cuir لانه غير كيتمسح هكا كيولي كيشعل كي غنقولوا، يعني ما كتلقايش معاه مشكل. هذا داير ليه 14 اورو. Bougies parfumées كي تتشوفوا هنا هادو داير ليهم 5 اورو. حاطين هاد ال film autocollant داير ليه اورو 49. وحاطين هاد station météo هادي اللي داير لها 11 اورو 49، كاين اللون الابيض واللون ال noir، وكتجي حتى هي بال télécommande ديالها. Les tapis البنات anti-poussière هادو اللي تنقدوهم نحطوهم هكا قدام الباب، ندير لهم 6 اورو. هذه فيها 60 على 80 وحاطين فيها لوينات كي كتشوفوا. هادو دائما تيتبازاو على الالوان تيكونوا غامقين لانهم كي كنقولوا حنا كيهزوا الوسخ. وجايبين حتى هاد les tapis هادو، المهم تقدروا ديروهم في كوزينه، تقدروا ديروهم فين ما بغيتو. المهم بالنسبة لهادو ندير ليهم 10 اورو، فيهم 80 على متر و50، يعني كيجيو طوالين. والحاجة الزوينه، الاخوات اللي عندهم الدروج وباغيين يفرشوهم اختي، هاد ال produit او هاد المنتوج هذا كانوا اغلبية كياخذوه من امازون، ولكن مؤخرا ولات كتجيبوا الدي وولات تجيبوا حتى ليدل. كي تتشوفوا هاد الزريبيات هادو ديال الدريجات هكا باش الوليدات ما كيطيحوش، باش كاين اللي الوليدات ديالها في الدار كيتمشاو بالحفا، فهادو كيكونوا سخيخنين. بالنسبة لهادو البنات داير ليهم 13 اورو، كتجي فيهم 15 marches، يعني 5 15 15 ديال les marches، 15 ديال الدريجات، فيهم 65 على 65، فيهم ال gris مغلوق وال gris مفتوح وفيهم هاد الباج هذا. وحاطن 13 اورو كي قلت لكم. وحاطن هاد les diffuseurs هادو على هاد الشكل هذا داير لهم 8 اورو 89، وكاين هاد الموديل حتى هو داير له نفس الثمن. وهنا اخواتي ساليت الفيديو ديالي معكم لهذا النهار، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اكيد اللي صادف الفيديو وكيعجبو هذا المحتوى، كيعجبو انه يتعرف على les arrivages ديال les magasins اللي كاينين هنا في فرنسا، فما يترددش ويشترك في القناة ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. ما بقى لي الا نقول لكم مع السلامة ودمتم في رعاية الله.